عليكم البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ كلشي لاباس؟ اليوم ان شاء الله غنوجد معكم واحد الطويجين ديال السرديل. يلا خليكم معايا وتشوفوا المقادير. عندي هنايا البنات سميتو السرديل، غنطحنو غنديرو كواري هكا كفته كواري. عندي زويتينات هنايا اللي غنزوق بهم حتى تيطيب الحوت، هذا غنخوي فيه نديرو فيه. وعندي هنايا الفلفله هذه حاره والثومه ها هي، والفلفله الحلوه هادو كلهم غنطحنهم. وعندي عصير ديال المطيشه، وعندي حكيت 3 الكركوبات ديال المطيشه. عندي فلفله حاره العصير ديال الحار، عندي الكمون، عندي شويه سكينجبير، عندي هنايا التحميره، عندي شويه البزار، عندي شويه زيت العودي شي شويه، وعندي هنايا الحامض يلا، وعندي هنايا المليحه. يلا هانتوما انا غنطحن هذا، غنطحن السرديل وغنطحن هادو ونرجع معكم. يلا خليكم معايا. سلام البنات، ها هي وجدت الكفته ديال السرديل ها هي، وطحنت هذا، طحنت الفلفله الحاره والحلوه والثومه. ضروري الواحد يدير فيهم هكا، تيجي واحد البنه زوينه ولذيذه، ما تيجيش عيب العطريه هكا. كاين اللي تيدير فيه العطريه وهكايا، ضروري ديروا فيه هاد الفلفله حاره وداكشي طحنوه. يلا هانتوما خليكم معايا وغتشوفوا. ها هي عصرت الحامض. يلا خليكم معايا وغتشوفوا. يلا خليكم معايا. هاي البنات وجدتها، شوفي كيف تجي زوينه ولذيذه، سورتو الا زدتو فيها فليفله هكايا والبصله وهادشي اللي طحنوه والربيع، حيت كاين اللي تيدير فيه العطريه وصافي، كاين اللي تيدير فيه الروز، تيطحن الروز، تيدير فيه الروز على حسب كل واحد واش يدير فيه. انا قلت نتشاركوا معكم وخلاص. يلا انتم خليكم معايا البنات. سلام البنات، دابا غندير لاصوص اللي غنطيب فيها، اللي غنطيب فيها الكفته ديال السرديل. يلا دابا عندي هنايا الثومه
ها هيايا. عندي هنايا مطيشه، ها هيايا غنديرها دابا. عندي هنا الثومه، عندي هنا الربيع، هاد المورسو هكايا. عندي هنايا شويه هذا الحامض، صافي. وعندي هنايا شويه العطريه، شويه فلفله حاره هكايا. عندي شويه ديال البزار، شويه سكينجبير، شويه من الحاجه باش تجي لاصوص تاهي بنينه وزويونه. شويه الكمون، مليحه. عندي هنايا لاصوص طوماط، ضروري لاصوص طوماط، ها هي راه تجي زوينه البنات. هذا طاجين مغربي، طاجين مغربي ديال السردين. صافي شويه زويته العود، ها هي حتى هي. صافي صافي دابا غنديروه يطيب شي شويه. صافي يلا هانتوما خليكم معايا. دابا البنات غنطيبوا شي شويه، غنطيبوا شي شويه بعدا ميطيشه طيب هكايا مع الربيع والثومه، عاد نبدا نرمي في الكفته ديال السردين. يلا هانتوما خليكم معايا. البنات هذا هو الطويجين المغربي، هانتوما ديال السرديل تيجي زوين وبنين. تنتمناكم تجربوه، كاع المغاربه تيعرفوا الطويجين المغربي ديال السرديل. تنتمنى يعجبكم البنات وتشاركوا في القناه باش يوصلكم الجديد، وتبارطاجيو مع عائلاتكم وصحابكم. يلا خليتكم على خير، بسلامه.